Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur une nouvelle vidéo Inch'Allah. اليوم غادي نتريتيو l'exercice على les provisions. يعني غادي نكملوا على le module ديال les écritures d'inventaire et de régularisation. Mais avant de commencer ou là avant de lire l'exercice, بغيت نذكركم لي ولا les immobilisations الحوايج اللي كنديروا عليهم البروفيزيون. خصني نعرف ان في لاكتيف ايموبيليزي كندير البروفيزيون على الفون كوميرسيال على لي تيران et على les titres de participation, c'est-à-dire les immobilisations non amortissables. لاحظتوا هاد لي 3 immobilisations راه حنا ما كناش كنتريتيو عليهم لامورتيسمون. بالنسبه لاكتيف سيركولون كنديروا لامورتيسمون على ستوك les créances et les titres et valeurs de placement. هذه entre parenthèses comme rappel. D'abord غادي نشوف بعدا avant de lire l'exercice. فضلت انني في البروفيزيون ما غاديش ندير ان اكزرسيس دو سانتيز. علاش؟ حيت الخدمه ولا كيلكو تروك كيبقى لو برينسيپ هو ولكن كيلكو تروك في لو ترافاي على ديال البروفيزيون على لي ستوك ماشي هي على لي كريونس مثلا، ماشي هي على التيران اكسيتيرا. داكشي علاش فضلت انني ندير ان étude دو كا على شاك élément. اليوم غنبدا لكم les titres, يعني que ce soit des titres de participation ou bien des titres et valeurs de placement. كيف ما كتشوفوا عندي هنا un exercice ديال la société Tobac كيقول لك l'exercice le portefeuille titre de la société Tobac se présente comme suit. عندنا catégorie, classement comptable, quantité, prix d'achat unitaire, cours au 31/12 N-1, c'est-à-dire le cours ديال l'année précédente et le cours au 31/12 N بمعنى le cours ديال cette année. عندنا action K, action L. هاد les deux actions ce sont des titres de participation. يعني في le traitement comptable ديالهم راهم ce sont des immobilisations financières. Après عندنا la quantité, عندنا pardon هادي راها 200 pardon. هذه 200 هنا 300 عندنا l'élément الاول ولا le titre de participation ولا l'action K. عندنا la quantité 300, le prix d'achat 400 dirhams, le cours au 31/12 N-1 385 et le cours au 31/12 N 370. بالنسبه l'action L اللي هي titre de participation, la quantité 200 pardon هذه راها 200, le prix d'achat unitaire 300 يعني 300 l'action, le cours au 31/12 N-1 280 et le cours au 31/12 N 295. Après les obligations sous forme de titres et valeurs de placement. كيف كنعرفوا حنا راه كاينين des obligations les titres immobilisés اللي كاينين في لا كلاس 2 كاين les obligations اللي كاينين في تي في بي. هنايا راهم حددوا لنا داكشي علاش دايرين هذا الكلاسمون كونطابل، راه حددوا لنا باللي titres et valeurs de placement يعني la classe 3. La quantité 80, بالنسبة ل Y la quantité 60, le prix d'achat unitaire 250, بالنسبة ل Y 200, le cours ديال N-1 235, بالنسبة ل Y 190 et le cours ديال M 240 et بالنسبة ل Y 250. هنايا كيفاش شنو خصني نحط انا في البرويون ديالي؟ خصني نحط في البرويون ديالي لو بري داشا de chaque catégorie. يعني انا في الاكسيون كا غادي ندير بري داشا غادي ندير 300 فوا 400 غنحطها قدامي في البرويون ديالي. اكسيون ال غندير 200 فوا 300, اوبليغاسيون حتى هي 80 فوا 250 et y غندير 60 فوا 200. هذا لو بري داشا. ابري غادي نحسب لا بروفيزيون ديال n-1 et ديال n. كي غندير اول حاجه افون دو كالكولي لا بروفيزيون كنلاحظ خلاص غنبداو ديال N-1 هي الاولى. كنلاحظ واش هادي صغيره على لو بري داشا. يعني ديما كنلاحظ لو بروميير كور لو كور ديال او 31/12 N-1 واش كبير على هذا ولا واش صغير عليه. الا كان صغير عليه سي تري بيان راه عندنا اون بروفيزيون. الا كان كبير عليه راه ما عندنا حتى شي بروفيزيون يعني صافي راه تيغي. كنلاحظ هنا بلي عندي اون بروفيزيون. كيفاش نحسب انا لا بروفيزيون ديال او 31/12 N-1؟ اول حاجه كنحسب لو كور 12 N-1 اللي هو غادي ندير 385 فوا 300 حيت هذاك حتى هو راه اونيتير. 385 فوا 300. ابري كنشد
لو بري داشا ماشي اونيتير توتال اللي داك اللي درنا 400 فوا 30 غنديروا ليه موان 385 فوا 30. هذاك الشيء اللي غيعطيني هي لا بروفيزيون ديال ان موان 1. دابا كنقول لكم غير بفمي، ولكن ابخي راه حنا غادي نتريتيو ان شاء الله غادي ندير معكم لا كوريكسيون في الطابلو. ابخي حد هنايا كتكون عندي لا بروفيزيون ديال ان موان 1. ابخي كنمشي نشوف لو كور ديال ان، كنمشي نكومباري لو كور ديال ان مع لو بري داشا عاوتاني. وي راه 370 انفيريور دو 400 درهم. دونك غنمشي حتى هي بنفس الطريقه غنحسب لو كور ولا بلوتو لا بروفيزيون ديال ان. كيفاش غادي ندير؟ نفس الطريقه 300 فوا 400 ناقص 370 فوا 300، يعني شي حاجه اللي واضحه وسهله. دون سو كا كتكون عندي انا لا بروفيزيون ديال ان موان 1 et la provision ديال ان. هنايا كيبقى ليا نكومباري ما بين البروفيزيون ديال ان موان 1 و ان. الا كانت البروفيزيون ديال ان موان 1 صغيره على ان، بمعنى انايا ان راني دابا في لاني ان، الا كومباريت لا بروفيزيون ديال ان موان ديال دابا مع ديال ان موان 1 غنلقى بلي راها كبرات، دونك عندي اون دوطاسيون. الا كانت ديال ان موان 1 هي اللي كبيره على ان، بمعنى انا دابا في ان راه لا بروفيزيون هبطات، راه هنا عندي ريبريز. داكوغ، هادشي هذا اللي ما فاهمش الدرس نتمنى هادشي دابا اللي قلتو بفمي تكتبوه. دابا غادي ندوزو نمسح لو طابلو وغندوزو لا كوريكسيون مزيان. مور ما عمرت لو طابلو بلي دوني اللي عندي ديجا في ليكزارسيس اللي ما كاينلاش نقول لكم من جا ولا راه ديجا هما اللي كيعطيونا هاد لي دوني هادو. كيبقى لنا خليت لكم بروفيزيون ان موان 1 بروفيزيون ديال ان اي لو رياجستمون سوا دوطاسيون سوا ريبريز. هادي واخا ديجا وريتكم لا ميثود دو كالكول، ولكن غادي بغيت نحسب لي بروفيزيون اي لو رياجستمون انصامبل. بون قلنا اكسيون كا كيفاش غنحسبوا البروفيزيون؟ اول حاجه خصني نحسب لو بري داشا، يعني غادي ندير 400 فوا 300، يعني 400 موان لو كور ديال ان موان 1 385 فوا النومبر فوا النومبر ديال فوا لا كونتيتي فوا 300. الا درنا هاد لا فورمول هادي غادي تعطينا 4500 درهم. دونك غنعمرها نفس الطريقه غادي ندير بالنسبه للاكسيون ال. غادي نمشي نشوف الكور ديال ان موان 280 والبري داشا 300. دونك كاينه اون بروفيزيون، علاش؟ حيت لو كور صغر من لو بري داشا. دونك غادي ندير 300 فوا 200 ناقص 280 فوا 280 فوا 200 غتعطيني 4000. ابري بالنسبه لي زوبليغاسيون حتى هي نفس الشيء. غادي نمشي اول حاجه نقارن لو كور واش راه صغير من لو بري داشا. وي افيكتيفمون. دونك غادي ندير 250 فوا 80 موان 235 فوا 80 غتعطيني 1200 درهم. ابري نفس الحاجه بالنسبه لي زوبليغاسيون اي. غادي نقارن اول حاجه لو كور ديال ان موان 190 اي انفيريور دو 200. دونك 200 فوا 60 موان 190 فوا 60 غتعطينا 600 درهم. من بعد غادي نمشيو تريتيو البروفيزيون ديال ان. البروفيزيون ديال ان حتى هي نفس الشيء، بلاصه ما نخدم بالان موان 1 غادي نخدم بالان. غنقارن 300 لو كور ديال ان واش انفيريور ديال بري يونيتير. وي افيكتيفمون. دونك 400 فوا 30. اول حاجه بدالي غادي نبين لكم هذه اكزامبل ديال لو كالكول باش الاخرين نديروهم شفويا. دونك 400 فوا 30 موان 370 فوا 30 غتعطيني 9000 درهم. 9000 درهم. ابري غادي نقارن غنخدم على لي زاكسيون ال. لو كور 295 البري داشا 300. دونك راه كاينه اون بروفيزيون. غادي نفس الحاجه 300 فوا 200 ناقص 295 فوا 200 غتعطيني 1000. ميم شوز بالنسبه لي زوبليغاسيون. غنقارن لو كور ديال ان موان 1 بلوتو لو كور ديال ان اي انفيريور ديال لو بري داشا. دونك 250 فوا 80 ناقص 240 فوا 250 غتعطيني 800. اي بالنسبه لي زوبليغاسيون اي غادي نقارن لو كور ديال ان 250 واش انفيريور ديال البري داشا. نو 250 راه كبر من لو بري داشا، يعني راه حنا وصلنا لواحد الثمن اللي كبر. يعني الا جيت انا نبيع دابا مثلا في ان غنبيع هاد
لي زوبليغاسيون راني غنربح فيهم 50 درهم الوحده، حيت انا شريتهم 280 فاش كان لو بري ديالهم 280. دابا راه 250. دونك با دو بروفيزيون. هنا كنقولوا با دو بروفيزيون يعني ما عندي ما نحسب تيغي. داكوغ. دابا غادي نمشيو لو رياجستمون. حنا كنعرفوا باللي في ان موان 1 لو كونطابل راه دار هاد 4500 كوم بروفيزيون، دار هاد 4000 كوم بروفيزيون، دار هاد 1200 كوم بروفيزيون اي 600 كوم بروفيزيون. في رياجستمون كنلاحظ سوا كيكونوا عندي جوج حوايج وبجوجهم نفس المعنى، سواء كان انولي لا بروفيزيون ديال ان موان 1 وكان كونستاتي لا بروفيزيون ديال ان، سواء كندير لا ديفيرونس. ما كاينلاش مثلا غندير لانولاسيون ديال 4500 وغندير لا كونستاتاسيون ديال 9000، ما كاينلاش. داكشي علاش كنشوف لا ديفيرونس، كندير 9000 موان لا بروفيزيون ديال ان هنايا، بروفيزيون ديال ان موان بروفيزيون ديال ان موان 1، يعني بروفيزيون ديال ان موان بروفيزيون ديال ان موان 1. الا خرجت ليا بوزيتيف راه كتكون دوتاسيون، الا خرجت لي نيجاتيف راه كتكون ريبريز، بمعنى واش هبطات البروفيزيون واش طلعت. الا طلعت راه كتكون دوتاسيون، الا هبطات راه كتكون ريبريز باينه. دونك في الاولى 9000 موان 4500 من العين باينه انها تجيني دوتاسيون ديال 4500. 1000 موان 4000 نو، عندي هنا ريبريز حيت بروفيزيون ديال ان راه هبطات ليا، دونك 3000 هبطات 3000. 800 موان 1200 هي 400 هبطات لي ب 400. و 600 بليتو 0 موان 600 موان 600. المهم حد الان كنكونوا حسبنا لو رياجستمون وعرفنا باللي في لاكسيون كا غادي ندير la constatation de la dotation de 4500. L'action L غادي ندير reprise ب 3000. Obligation X غادي ندير reprise ب 4000. Et l'obligation Y غادي ندير reprise ب 600 درهم. دونك غادي نمسح هاد لو تابلو باش نمشيو لونجسترمون كونطابل. مور ما مسحت لو تابلو ودرت لو تريتمون كونطابل، دابا غنشرح لكم شنو درت. الا عقلتوا معايا بلي في لو تابلو كنا لقينا لاكسيون كا عندها اون دوتاسيون دو 4500، دونك عندنا ان رياجستمون اون اوس، تزادت لا بروفيزيون. لو تريتمون كونطابل هو كونسوي كنديرو شارج في الديبي، راني انها سي اون شارج في الديبي. Et la classe 2 في الكريدي يعني كندير dotation aux provisions pour des prestations des immobilisations financières. علاش immobilisation financière؟ حيت ce sont des titres de participation اللي هي 93 et le crédit provision pour des prestations des TP تسعود 51. Le montant ديال la dotation 4500 et في الليبلي j'ai choisi de d'écrire réajustement en hausse. Après كنديرو même date. و في لا دوزيام اكريتور غادي نتريتي ديك لاكسيون ال كانت عندها ريبريز اللي هي نيت تيتر دو بارتيسيباسيون تي بي كانت عندها ريبريز. دونك في الريبريز شنو كنديرو؟ هاد لا كلاس دو اللي كنديرو ديما في لا كونستاتاسيون ولا في لو رياجستمون اون اوس وفي لو كريدي هو كيكون في الديبي، يعني 29 51 كيرجع في الديبي. Et le crédit qui compte reprise, la classe 7. Le montant de 3000 dirhams, le montant اللي لقينا في la reprise 3000. Après كندير même date. شنو بقى لي؟ بقاو لي تي في بي، دوك لي زوبليغاسيون تي في بي بجوجهم كان عندهم ريبريز، الاولى كانت 400 والثانيه 600. انا فضلت انني نجمعهم مادام بجوجهم ريبريز وبجوجهم نفس الكاتيجوري نفس لو جونر ديال لي تي في بي، يعني بجوجهم تي في بي. دونك جي شوازي دو نجمع ما بين 400 و 600 درهم تعطيني 1000. و ليكريتور ديال ريبريز بالنسبه للتي في بي حتى هي بحال التي بي، غير هنايا كندويو على التي في بي. دونك لا كلاس 3 في الديبي 29 50 provision pour des prestations des titres et valeurs de placement, et le crédit repris sur provision pour des prestations des TVP 37 le montant 1000. Pardon على اللي بلي ما درتهاش هنايا، جي اوبليي اللي بلي هنايا غتكون رياجستمون اون بيس دو، وغيكون حسن الا درنا بحال هكا رياجستمون اون اوس de la d'action X K. وهنايا غنزيدو رياجستمون اون بيس ديال لاكسيون L،
وهنايا غادي نديرو ديال لي زوبليغاسيون y et x et y. بون حد هنا كنكونوا سالينا ليكزارسيس ديالنا. ان شاء الله على بروشين والله يحفظكم من هذا الوباء.